اوقات كتير بنبقى قايمين من النوم ونفسنا نفطر حاجه مختلفه كده ولذيذه، وفي نفس الوقت سهله وبسيطه ما بتاخدش معانا وقت، وندلع نفسنا كده شويه. فانا حبيت ان انا اعمل معاكم الوافل بابسط واسهل طريقه. الطريقه دي هتنجح معاكم جدا، هيطلع طعمه خطير زي اللي انتوا بتاكلوه بره بالظبط، ومفيش اي فرق عنه خالص، وتقدروا بقى تقدموه بالطريقه اللي انتوا بتحبوها وتحطوا معاه اي اضافات انتوا بتحبوها. انا الطريقه دي عملتها بطريقه شيف اي حبيب اللي بشكرها عليها جدا، بجد طعمه تحفه. يلا بينا نشوف هنعمله ازاي. بس قبل ما نبدأ تنزلوا دلوقتي حالا تعملوا لايك للفيديو ده، وكمان تشتركوا لو اول مرة تشوفوا الفيديوهات بتاعتي. اول حاجة معايا هي 3 كوبايات وربع من الدقيق اللي هم حوالي 400 جرام، وحط عليهم معلقة كبيرة من البيكنج باودر، رشة من الملح، ونص معلقة صغيرة من القرفة بتديلها طعم وريحة تحفة حلوة قوي. هبدأ بقى ان انا اقلبهم كده مع بعض كويس قوي. انا مستخدمه هنا دقيق الكيك اللي هو بيبقى زيتي الاختمار، بيبقى مكتوب على العلبه كده او الكيس كده دقيق كيك، بس لو ما عندكوش او ما لقيتهوش عادي تستخدموا الدقيق اللي هو متعدد الاستخدامات، مفيش مشكله خالص. في بوله تانية بقى هنحط بيضتين وتبقوا مخرجينها كده قبلها بشويه. حط عليهم كمان معلقه صغيره من الفانيليا، معلقه ونص كبيره من السكر، ممكن تحطوا معلقه واحده بس، ونص كوبايه من الزيت. في ناس كمان بتستخدم ميكس ما بين الزيت او الزبده، وممكن تستخدموا زبده بس الزيت بيخليها خفيفه. وهضرب بقى البيض والزيت والسكر مع بعض كويس جدا لحد ما لونهم يبقى فاتح كده شويه وتحسوا ان قوامهم بقى سائل اكتر. واحنا مش هنستخدم مضرب كهرباء ولا اي حاجه، كل حاجه بالمضرب اليدوي، فهي وصفه سهله وبسيطه جدا. بعد بقى ما البيض والسكر والزيت بقى لونهم كده، هضيف بقى عليهم كوبايه ونص من الميه واللبن. حاطه كوبايه ميه وعليها نص كوبايه لبن، ومقلباهم كده مع بعض. هننزل الاول بنص الكميه بتاعتهم، وبعد كده نقلبهم مع البيض والزيت كويس جدا، وهنضيف مقدار الدقيق كله ونقلبهم مع بعض. انتوا على حسب الدقيق اللي انتوا مستخدمينه هتحسوا بقى ان انتوا محتاجين باقي كميه الميه واللبن ولا مش محتاجينها، فهتفضلوا بقى ان انتوا تزودوا كده الكميه لحد ما قوام الخليط ده يبقى ناعم كده معاكوا خالص، يبقى شبه قوام الكيكه بس اخف شويه وسائل اكتر. هوريلكوا بقى شكله دلوقتي. بصوا ما فيهوش اي تكتلات من الدقيق ولا اي حاجه، وفي نفس الوقت سايل شويه. هو ده كده قوامه المظبوط. نيجي بقى دلوقتي للخطوه ان احنا نعمل الوافل. انا عندي هنا مكنه الوافل سخنتها قبلها كده بدقيقتين، ودهناها دهنه بسيطه جدا من الزيت. لو ما عندكوش مكنه الوافل ممكن تجيبوا القوالب بتاعه الوافل دي، بتتباع عند اي محل ادوات منزليه، وده البديل الاوفر يعني والارخص للمكنه بتاعه الوافل. ولو هتجيبوا المكنه بتاعه الوافل انصحكم ان انتوا تجيبوا المكنه اللي بتبقى السمك بتاعها تخين شويه، ما تبقاش رفيعه قوي عشان ما تحرقش منكم الوافل. كل مكنه وافل بقى بيبقى ليها مقدار معين من العجينه بنحطها فيها. انا المقدار بتاعي اخد مني نص كوبايه، اللي هي نص كوبايه معياريه لكل يعني مربع من الوافل. فما تكتروش برضو قوي، لان طبعا هو لما بيستوي بيبدا ان هو يعني حجمه يزيد ويتنفخ كده من البيكنج باودر بقى والبيض والحاجات اللي احنا حاطينها، فهتلاقوها بقى فارت منكم وبهدلت الدنيا، فاحنا مش عايزين اي بهدله خالص. فحطوا مقدار يعني صغير الاول، وزودوا على حسب بقى ما انتوا حابين حجم الوافل يبقى قد ايه، او على حسب المكنه بتاعتكم. هتلاقوا بقى دلوقتي البخار بقى يطلع منها كده وبدات تستوي. هتشموا بقى ريحه حلوه جدا، خاصه لو حاطين رشه القرفه اللي انا قلت لكم عليها، هتخلي ريحته بجد يا جماعه تحفه. على حسب بقى برضو المكنه بتاعتكم فيها اللي هي الانوار اللي هي مدياكوا يعني اشاره ان خلاص الوافل كده استوى زي بتاعتي، او بعد تقريبا 3 دقايق. فتحت بقى عليها بالشكل ده، شايفين واخده لون ذهبي حلو جدا. انا كانت سخنه قوي يعني لسعتني تقريبا في ايديا وانا بطلعها، بس بصراحه كان نفسي قوي اوريكم اللون عامل ازاي، وشكلها كان خطير يعني شكلها كان حلو قوي. هكمل بقى باقي المقدار بالشكل ده كده. وعلى فكره تقدروا تحتفظوا بالعجينه في التلاجة مثلا، يعني في اي يوم تاني ان انتوا تعملوها، او تحتفظوا بيه بالوافل كده وهو مستوي، تحطوه في اكياس في الفريزر وتطلعوا منه بقى وقت ما انتوا عايزين. بصوا يا جماعه شايفين اللون ذهبي وحلو قوي، يعني كل ما بتحبوه غامق اكتر خلوه في المكنه اكتر. وبس كده حطوه بقى كده في اطباق التقديم. وبس كده شايفين الوافل طالع معانا مقرمش جدا من بره، وبجد يا جماعه يعني قرمشته مش اللي هي مثلا اول ما يطلع بيبقى مقرمش وبعد كده خلاص بتحسوا ان هو يطرى، بتحسوا ان هو بقى طري بقى اول ما يبرد. لا هو فضل مقرمش طول اليوم والله، يعني انا الوافل ده فضل معايا وقت طول اليوم قاعد، فلحد ما خلصت تصوير وكل حاجه وهو لسه مقرمش زي ما هو بالظبط. حطوا بقى اي اضافات انتوا بتحبوها. حطيت بقى عليه عسل وشويه كده بقى من
الفواكه الحلوه، الفراوله، توت، كيوي، اي حاجه انتوا بتحبوها، ايس كريم، نوتيلا، لوتس، يعني ابدعوا بقى زي ما انتوا عايزين. عايزه اوريكم من جوه، بصوا هش ازاي، بصوا مفرغ وهش ومش معجن بقى كده ومكتوم، وطعمه بجد يا جماعه كان خطير، مظبوط جدا، قرمشته تحفه وخفيف مش تقيل. فكان بجد تجربه ووصفه حلوه جدا، عجبتني قوي، ومتاكده ان انا يعني مش هبطل اعملها، وخلاص مش هشتري وافل من بره تاني. فبجد جربوا الوصفه دي، ومتاكده ان هي هتعجبكم جدا. واكيد بشكر اي حبيب على الوصفه الخطيره اللي هي عملتها دي لان انا كمان بحبها جدا وبحب كل وصفاتها. وبس كده، ده كان فيديو النهارده. اتمنى ان انتوا تعملوا لي لايك على الفيديو ده، وكمان تشتركوا لو مش مشتركين، وتابعوني كمان على الانستجرام عشان عامله بقى شويه صور وفلاتر وحاجات كده ستوريات هتعجبكم جدا. بس كده، اشوفكم تاني على خير قريب ان شاء الله، وباي باي.